أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. دعاء جميل جدا يا بنات، أتمنى إن الكل يقوله، هتتشجعوا وهتتنشطوا وهتعملوا كل حاجة في وقت صغير جدا وهتنجزوا كل المهام بإذن الله. دلوقتي قبل ما نبتدي في الروتين بتاعنا ونشوف عملنا الحاجات الجميلة دي ازاي، نصلي على النبي. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا صحيت بدري جدا بعد الفجر كده، ولما النهار طلع رحت السوق جبت المشتريات بتاعتي اللي أنا محتاجاها في البيت. والبطاطس دي تحفة تحفة بجد يا بنات. البطاطس اللي بتبقى لسه طالعة دي بيبقى طعمها حلو جدا، خصوصا لما بتكون مسلوقة أو مطبوخة. أنا لسه ما جربتهاش متحمرة، بس جربتها في السليق وفي الطبيخ، كانت بصراحة حلوة جدا. دلوقتي أنا هجهز الفطار بتاعي، وأنا بجهز الفطار هنضف التلاجة واحط كل حاجة أنا جبتها في التلاجة علشان ما نضيعش وقت. يبقى الفطار بيتعمل في ناحية والناحية التانية بنجهز كل حاجة. أنا قبلها بالليل طبعا أنا صابح السوق، قبل ما أصحى أروح السوق بالليل باجي بقوم منضفة التلاجة ومنضفة المطبخ ومشطباه زي ما انتوا شفتوه كده في أول الفيديو. ما بيبقاش فيه أي حاجة خالص، بحيث إن أنا لما بروح السوق واجي ملاقيش المطبخ مكركب وعندي مشاكل والدنيا مش نظيفة، فبالتالي مش هعرف أعمل أي حاجة وهبقى ملخبطة خالص. نضفت التلاجة، وكمان نضفت علب التلاجة والعلب اللي كانت فاضية عندي والحاجات اللي أنا جبتها غسلتهم ونشفتهم، وهبتدي أرص الحاجة بتاعتي اللي ناقصة. بجد أنا مبسوطة جدا ومتشجعة النهاردة، لأني حاسة إن الفيديو ده هيكون حلو بإذن الله. ويا ريت يا بنات لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك في الفيديو، وكمان تكتبوا لي كومنت حلو منكم علشان أتشجع بيكم وأكمل بنفس الطريقة بإذن الله. اليوم النهاردة يوم حلو جدا، وحاسة إن أنا أنجزت فيه حاجات كتير جدا، وجبت مشتريات الأسعار إلى حد ما كويسة. الطماطم بس هي اللي مجنونة حبتين، لسه غالية، بس احنا طبعا ستات موفرين ومدبرين، حاطين طماطم في الفريزر وكمان عاملين صلصة، فمش هيفرق معانا خالص. انا جبت حوالي 2 كيلو او 2 كيلو ونص، لاني جبت الكيلو وربع ب10. دي للسلطة، الطماطم دي جبتها للسلطة. دلوقتي بقى انا جبت الشعرية، انا بجيب شعرية سايبة كده عشان اوفر، ما بجيبش اكياس. وجبت العدس لانه كان ناقص عندي، وجبت كمان فاصوليا ناشفة. الفاصوليا الناشفة دي انا بعملها بنقعها، بنقيها وانقعها، ولازم تتنقع حوالي 12 ساعة، فعشان كده بنقعها قبلها، وبعد ما انقعها بسلقها كده على نار هادية واصفيها، اغسلها كويس جدا واصفيها وانشفها، وبعد كده اعبيها في اكياس واحطها في الفريزر. الطريقة دي بتسهل جدا وبتخلي موضوع الاكل اسهل بكتير. بطلع الكيس بعد ما اسبك التسبيكة بتاعتي، وخلاص على كده يبقى الطبيخ بتاعنا خلص. كمان المناديل دي يا بنات انا كنت شارياها في فيديو المشتريات اللي هي بناتي، هدية بناتي. لو حابين تشوفوا الفيديو ده ممكن اسيبه لكم في صندوق الوصف باذن الله. المناديل دي تحفة بجد، وانا قلت لكم هجربها واقول لكم رأيي فيها. بجد يا بنات معجزة، بتتغسل وبتعيش وموفرة جدا. انا بحطها كده ما بين الخضار وبعضه، علشان ساعات التلاجة بتنزل مية فالخضار بيدبل، لكن الطريقة دي والمناديل دي بتتشرب المية بتاعتنا والخضار ما بيدبلش ولا بيجرى فيه اي حاجة خالص. انا بقى هخلص كل الحاجات دي. انا طبعا غسلت التلاجة بمية وخل، انا ما بغسلهاش باي حاجة غير مية وخل. ببل الفوطة بتاعتي مية وخل وبمسح التلاجة، لان التلاجة بتاعتي ايدي فيها على طول فبتبقى نظيفة مش محتاجة حاجة. لكن حاجة التلاجة بخرجها وبغسلها وبنشفها، وبعد كده برص الحاجة فيها واحطها جوه التلاجة تاني. بس بصراحة ما حبيتش اجيب كل الحاجات دي علشان حسيت ان الفيديو هيطول قوي مني، فقلت بقى يعني ابقى خفيفة كده، وان شاء الله في روتين تاني باذن الله ابقى اوريكم تنظيف التلاجة. انا هنا عبيت الطماطم برضو زي ما انتم شايفين كده، وبعمل بقى الجرجير او الخضرة بطريقة حلوة جدا تخليه يعيش معاكي في التلاجة. انا هخلي ربطة كده، انا جايبة ربطتين، هخلي ربطة لفطار النهاردة، والربطة التانية بحطها في كيس كده، كيس يكون نضيف وناشف، والفه وارجع اجيب كيس تاني واحطه فيه. الطريقة دي حلوة جدا وبتخليه يعيش معاكي فترة طويلة جدا، لان الكيس جوه الكيس بيحافظ على الخضار.
البطاطس بقى انا جبت منها بطاطس صغيرة للسليق وبطاطس كبيرة شوية علشان هشوف هستعملها في ايه. جبت طبعا فاكهة، ده موسم البرتقال والاستفندي، فاولادي بيحبوا الاستفندي اكتر، فجبت اكتر استفندي وبرتقال قليل. الفاكهة دي حلوة جدا للولاد، بتديهم طبعا قيمة غذائية عالية وطاقة، وفي نفس الوقت ما نحرمهمش من حاجة، يعني هندبر ونوفر بس هنجيب كل حاجة بإذن الله. والفلفل بقى زي ما انتوا شايفينه كده حكاية بيلمع. سامحوني بقى ان الفيديو بتاع التلاجة حذف مني، علشان لسه زي ما انتوا عارفين كده انا ماليش في الروتينات قوي، بس ان شاء الله يا رب بإذن الله بعد كده اعرف اعمله لكم بطريقة احسن. في صفار كده بباب التلاجة، لو حد يا بنات عنده علاج ليه، انا بصراحة حاولت فيه كتير لكن ما عرفتش انضفها، يعني هي ماسكة في التلاجة. فلو حد عنده طريقة نعمل بيها يقولها لنا علشان نفيد بعض بإذن الله، يعني أنا فيدكم وانتوا تفيدوني. أي حد عنده معلومة يكتب لي في الكومنتات وأكون شاكرة لكم جدا. دلوقتي أنا برص الحاجة جوه التلاجة، خلاص تلاجتي زي الفل ونضيفة. أهم حاجة تكون إيدك فيها على طول. ورصيت كل الحاجة بتاعتي وخلاص كده أنا خلصت التلاجة. هبتدي بقى أروح للمنظفات. بصوا بقى الكلور ده حاجة يعني اكتشاف ملوش مثيل. انا بجيب سايب، لان طبعا الكلور الازايز غالي، وفي نفس الوقت انا بستهلك كلور كتير جدا فمش هيوفر معايا خالص. فبجيب طبعا من بتاع المنظفات اللي عندنا كلور سايب، بجيب كيلو نص كيلو على حسب ما انا عايزة واستعمله، ولما يخلص بجيب تاني. الكلور ده ان شاء الله هعمل لكم فيديو تنظيف بيه كل حاجة كل حاجة يا بنات، وطرق ان شاء الله هتعجبكم باذن الله. نيجي برضو للكلوركس الالوان، احنا طبعا عارفين ان هو غالي جدا، فانا برضو بجيبه مش سايب ومضمون، يعني انا عارفاه ومجرباه وعاجبني وبيريحني. بحطه في الغسالة، وكمان بحطه في الفرشة بتاعة البلاط بتاعة المقشة، بحطه على المقشة كده. هبقى اوريهولكوا برضو في روتين باذن الله. ولمع بيه السجاد بيخليه كده كأنه لسه جاي، حكاية. جربوه ان شاء الله يا رب هيعجبكم باذن الله. دول المنظفات بتوعنا خلصتهم. نيجي بقى للسلك. دي ازازة عادية جدا انا قطعتها زي ما انتم شايفين كده. طبعا احنا كلنا عندنا ازايز كتير وممكن نكون بنرميها ما بنستفادش منها، لا احنا ممكن نستفاد منها في السلك. يعني احط كده السلك واقطعه بالشكل اللي انتم شايفينه ده، علشان ما يغلبنيش بعد كده لما اجي استعمله. اخد القطعة بس، وفي نفس الوقت ما يصديش ولا ياخد مكان في الكيس، لا انا بحطه جوه الازازة كده وبغطي الازازة وبحطه تحت الحوض، ما بياخدش اي مكان خالص، بالعكس بيبقى حلو جدا. يعني اتمنى الطريقة دي تعجبكم بإذن الله، وما تنسوش تحطوا لايك للفيديو. انا هنا بقى خلصت الفطار، عملت بابا غنوج وجرجير وبيض والبطاطس بتاعتنا والخيار والطماطم. ونيجي بقى للبيتزا. طبعا خلصنا مطبخنا وهو كان نضيف، يا دوبك حطينا كل حاجة. ونعمل بقى الغدا. طبعا فيديو البيتزا ده انا كنت عامله لكم قبل كده في فيديو لوحده، اللي عايز يتفرج عليه بالتفصيل يرجع للفيديو بإذن الله. بس عشان ما اطولش عليكم كده انا جبت مقتطفات منه علشان اوريكم البيتزا بتاعتنا وطريقة نجاحها. بجد يعني كانت طعمها حلو جدا. جربوها بطريقتنا يا رب ان شاء الله تعجبكم. والصوص بتاعها تحفة، خصوصا الريحان. يعني اللي عنده ريحان يا ريت يحط ريحان، واللي ما عندوش ريحان يستبدله بالزعتر عادي مفيش مشكلة. بس الريحان حلو جدا. انا كان عندي قصرية زرع كده في البلكونة، هو رخيص يعني مش غالي، القصرية ب20 جنيه. بيبقى فيها ريحان وبتعيش معاكي مدة طويلة جدا. فده من باب التوفير برضو والطعم الحلو، يعني بيدينا النتيجة الحلوة وفي نفس الوقت ما بيكونش مكلف خالص. طبعا بقى كده خلاص البيتزا بتاعتي العجينة زي ما انتم شايفين كده مورقة وحكاية. نصلي على النبي يا بنات، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ونذكر ربنا، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يعني واحنا شغالين كده عايزين دايما نكون في طاعة، ودايما نحدد نيتنا ان شغلنا ده يكون لوجه الله. احنا بنعمل لأسرتنا ولولادنا، فعلشان كده لما نحدد النية نؤجر عليها بإذن الله. فنصلي على النبي ونستغفر. الاستغفار حلو جدا. يعني سيدنا آدم بيقول وقل استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. الله، كل كلام ربنا جميل جدا. سيدنا نوح عليه الصلاة والسلام هو اللي كان بيقول لنا الآية الجميلة دي، طبعا هي مذكورة في القرآن زي ما احنا عارفين. فالاستغفار حلو جدا، يا ريت نكتر من الاستغفار، خصوصا واحنا بنشتغل، يبقى عندنا وقت وبنشتغل فيه، فلازم يكون الوقت دوت في الطاعة بإذن الله. طبعا البيتزا بقى أي حاجة في التلاجة تقدروا تحطوها، مفيش مشكلة خالص، وبتطلع حلوة إن شاء الله. احنا طبعا بنوفر وبندبر، فعلشان كده أي حاجة موجودة، ممكن تعمليها خضار بس، ممكن تعمليها جبن بس، ممكن أي حاجة موجودة عندك، فراخ، لحمة، تونة، أي حاجة. دلوقتي أتمنى يا رب إن الفيديو يكون خفيف عليكم، وأشوفكم إن شاء الله في حلقة جديدة ويوم جديد من الأيام.